اخواني اخواتي، دابا جينا لاكسيون ولكن كاين فيه بزاف، يعني فيه الزحام ديال la queue. شحال من واحد كيتسنى كما كتشوفوا، شحال من واحد يعني شاد النوبه، ولكن حتى حنا غادي نمشيو نشدو النوبة بحالنا بحال الناس، وان شاء الله ندخلو نكتشفوا اشنو كاين في اكسيون هذا الاسبوع. يلا، let's go. دخلنا اذا اخواني اخواتي، دخلنا الاكسيون، ندور عاوتاني واحد الصورة هنايا شنو فيها. هذه عاوتاني ارخص magasin كدير هادشي ديال l'électronique. بحال دابا هذا كابل هذا كيدير 1.79 اورو، 1.79 اورو. voilà البوشيطه هادي ديال سامسونج كدير 2.79 اورو. يعني كاين بزاف les articles رخاصين بزاف، كاين كلشي، كاين كلشي، اي حاجة بغيتيها كاين هنا. هذا ديال ال PC، هاد ال partie كدير 7 اورو، voilà كدير 7.79 اورو، 95. كاين بزاف، يعني la souris 5 اورو. كاين بزاف les articles يعني نقيين ورخيصين. اللي باش مزيانه اكسيون كدير كلشي. Alors voilà، بحال دابا هادو يعني 30 درهم، 3 اورو. voilà، شوف الصباط نقي زوين، 3 اورو. شي اثمنه ما خياليه، زوينين. voilà، ما خاص النساء على ما اظن. alors نمشيو لديك الجهة اخرى. انا 75. شنو شي ديال la décoration. 6 اورو. alors هادشي اللي كاين، نحاول نزيد مازال نشوف شنو هنا. voilà، بحال دابا هاد ال couvre، voilà هذا كيدير 8 اورو. تصور هذا كيدير 8 اورو، راه عندنا في المغرب ربما كيدير شي 20 اورو، يعني 4000 ريال، 200 درهم. وهنا رخيص، هاد اكسيون رخيصة بزاف. هذا كيدير غير 5.79 اورو. alors كاين اللي تلقى الاكسيون انا خاص les jouets ديال الدراري، يعني دابا هاد راس العام يعني كيشريو الدراري الصغار. هنا خاص الدراري. هادشي ديال les bébés ودراري صغار. Alors من هاد ال côté نمشيو نشوفو الجهة الموالية ما هي هادي. غتصور هادي، شي ديال البلاستيك راه رخيص هنا بزاف. دابا هادي 2 اورو، 20 درهم. هادي كدير 20 درهم، 2 اورو، 1 اورو 99. هادشي ديال البنات، العيالات، ديال الطبقة ديال الكوزينة، معروف عند العيالات. هادو لوازم البرد، القفازات، السكار، الى اخره. حتى ديال الكيسان ب 1 اورو 99، donc 2 اورو. Donc هادشي اللي كاين. هنا les valises. دابا هادي les valises شحال كنديرو؟ جوج. هاد ال coin خاص بهادشي ديال les accessoires، ديال السيكالات والماطر وهذا. تريات وداكشي c'était 14 اورو. يعني صراحة عندهم هادشي هنا رخيص بزاف، رخيص بزاف. هادشي مثلا ديال الفيلات، هادي la décoration، راه هنا رخيص بزاف هذا. هذا بحال دابا هذاك كيدير 7 اورو. هاد الديكور فيها، هاد الديكور يعني هذا في هاد البوله لداخل. 50 درهم، يعني 5 اورو، 4 50، 4 99، 99. يعني حقيقة كاين شي أثمنة والله إلا بزاف كما تيقولوا. اذا اخواني اخواتي، غادي نحبس هنايا حيث واقيلا فات 7 دقائق ديال التصوير، حيت ما بغيتش نكثر عليكم. يلا غادي نحبسو هنايا حتى مكان جديد ان شاء الله. يعني هذا ال casque. اذا اخواني اخواتي، غادي نحبسو هنايا. خرجنا في اكسيون كما كتشوفوا هنايا. اذا غادي نخليكم الى الحلقة المقبله، الى الفيديو الموالي. ما بغيتش نطول في الفيديو، يعني ندير فيه مثلا فوق 8 دقيقه، ما بغيتش نبقى نطول في الفيديو. اذا غادي نخليكم، غنقول لكم السلام عليكم. ما تنساوش دائما دعمونا ب j'aime، ب commentaire، بال partage، باش كان شاء الله تدعمونا ولا تشجعوني باش دائما نحاول نجيب لكم الجديد، ولا دائما نحاول نبارطاجي معكم ال maximum ديال الفيديو هنا في ربع. اذا اخواني اخواتي، وصلنا لهذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله تكونوا عاوتاني هذه الخرجه هذه اللي درت معكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير دائما. اخواني اخواتي، ما تنسوناش الدعم كما القاعده، بال j'aime، بال partage، كنستمروا دائما. اذا غادي نخليكم الى فيديو موالي، الى حلقة جديده، الى مكان جديد، الى فيديو جديد، والسلام عليكم.